فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال أهلهم كثوا إني آنست نارا قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في بقعة مباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين أن ألق عصاك فلما رأى تحته كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين أشرك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرحم فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي يرد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل
بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون فلما جاء موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى قالوا ما هذا إلا مفترى وما سمعنا هذا في آبائنا الأولين وقال موسى إن ربي أعلم من جاء بالهدى من عندي ومن تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على التين فاجعل لي صرحا لعلي يطلع إلى إله موسى فإني لأظنه من الكاذبين واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنه إلينا لا يرجعون فأخذناه وجنوده فنبذناه في اليم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين وجعلناه أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون وأتبعناهم في هذه الدنيا ويوم القيامة هم